أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. سبحان الله. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا إني رأيت 11 كوكبا يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. ما شاء الله. حياك الله حياك الله. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. ما شاء الله ما شاء الله. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. سبحان الله. ما شاء الله. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم
ما شاء الله بارك الله حياك الله جزاك الله خيرا. على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. ما شاء الله حياك الله جزاك الله خيرا. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد ما شاء الله. الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. سبحان الله بارك الله جزاك الله خيرا. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. ما شاء الله.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق